أحيانا بنسمع بالبيت صوت غريب، أو أحيانا بنسمع وبنحس بحركة، فماذا نفعل هنا؟ أحد الصحابة قال لولده: إذا شعرت بشيء من هذا فنادي للصلاة، يعني أذن، فإني سمعت النبي صلى الله أو أبو هريرة يحدث، سمعت أبا هريرة يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم ويقول: إن الشيطان إذا سمع النداء ولى وله حصاص، أي ضراط، فإذا سمعتم شيء بالبيت غريب أذنوا. هذا هدي النبي صلى الله عليه وسلم.